Dans toutes les villes d'Algérie يخرجوا برا ويقولوا برافو القبائل، انتم فخر الجزائر، برافو القبائل، انتم فخر الجزائر. 0% في بجاية، 0%، 0% في تيزي وزو، 0.01% في البويرة، 0% في تالا إيفاسن، 0% في بوسلام، 0% في أيت تيزي. يا القبائل برافو عليكم والجزائر تفتخر بكم. يا القبائل برافو عليكم والجزائر تفتخر بكم. دمتم نعمة لنا إن شاء الله. برافو عليكم والعاصمة تفتخر بكم. يا القبائل برافو عليكم والعاصمة تفتخر بكم. يا القبائل برافو عليكم والعاصمة تفتخر بكم. يا القبائل برافو عليكم والعاصمة تفتخر بكم. نفتخر بكم يا قبائل. القبائل يعطونا درس في الوعي وفي السياسة، يعطونا درس تاريخي بأنهم يعرفون هذا المافيا جيدا. يا القبائل برافو عليكم والجزائر تفتخر بكم. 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 تحيا القبائل وتحيا الجزائر. الله أكبر وتحيا الجزائر.